هاد البلاصة تيقولوا لهم العوينات، حنايا ولاد سعيد واني معزولين عليهم تيقولوا لهم العوينات. حنايا العوينات تيقولوا لنا العوينات. كنا جيتنا وجد. حنا جيتنا وجد، ويني هادشي قسم لنا الله، جاتنا الشتاء. امتى جا امتى؟ جاتنا نهار ليلة الاربعاء بالليل. ليلة الاربعاء بالليل. جاونا الويدان هما السبب، كاع عطاونا كاع مشيت انايا قاعدة هنايا، جيت من انا وهاد السيدة ها هي وين ندخلوا هكايا الوليدات لقيناهم غاطسين، تتغوت وليداتي وليداتي، ملي خرجت عندها لقيتها فين وليداتي فين وليداتك؟ هاد العيالات بثلاثة. هاد العيالات والله هادي طالعه في الشرجم. اربعة الوليدات. فتح الشرجم ما كنت بها شوية هي تخرجهم، ملي خرجناهم حمدنا الله وليدي من ما دعوا لنا وليداتنا سبعة العيالات ووليداتهم، سبعة العيالات ووليداتهم واحد الراجل كبير. فين هما الجمعية ديال حقوق الانسان؟ فين هو الصندوق التخريب اللي كاين في العمالة؟ فين هما داكشي ولا داكشي في التلفاز؟ حنا بغينا نستافدوا من حقوقنا، ماشي راه كاين صندوق خاص، صندوق الكوارث كاين حنا. ستة ديار مشى ديالهم، سبعة ديار مشى ديالهم، ماتوا لهم بهايمهم، وليداتهم ساكن دركا في الخلا كانت الزيتون، ما عندهم لا مأوى ما عندهم والو ساكن. جاو المسؤولين هنا ما جابوا لهم لا قياطن ما جابوا لهم حتى حاجة. نعم السي، جاو على الشفاوي على الصور وزادوا، ما كاين لا اغاثه ما كاين والو. نعم السي، هذا الشيء اللهم انا منكر. هاد الدري الصغير هذا. حقوق الانسان ما كايناش في المغرب نهائيا، الكرامة ديال المواطنين ما كايناش. نعم السي، بغينا الكرامة ديال المواطن. شنو هو الكرامة ديال المواطن؟ هي الناس يجيو ملي جاو عندنا الناس هنا على الاقل لا يغيثونا، على الاقل لا يغيثوا هاد الناس الصبيان. اللهم انا منكر، هذا الناس ما لاقيه ما تاكل. وجا عندنا القايد طلع علينا ومشى ما دار لنا والو، جا الرئيس تمشي عاد تنعمو بالريرات والو على الشفا وكل. والدولة ما طالعش فينا، كنتمنوا حنا ان شاء الله شي واحد يطالع فينا واللي لحق لنا الصوت ديالنا وراه محقورين، والمواطن هنا ضيع حقه بزاف بزاف بزاف، وما كاينش اللي تيتصور داكشي عنده ما تيبردك. شي قاعد الرئيس تلاحظ معاه تيعطيك عمو بالريرات يبردك ويزيد. وانت كتشوف دابا الطرقان حنا ولا كلشي حتى المدرسة عندنا ريدو اصلا حتى هي ماشي هاد الدار عندي، والله العظيم حتى المدرسة ولا الدار. الرئيس تمشيو عنده ما تيعطينا مبررات، القايد تا هو جا البارح شاف بعينه وصورني ومشى، وما كاينش اللي مطالب بينا سوى ربي وعاش محمد السادس، وعاش محمد السادس. حنا كنطالبوا سيدي ربي يشوف فينا بشي عين، السيد محمد السادس هو اللي غيطالب بينا، ولا المسؤولين راه والو، ما عندناش فين نباتوا، ما عندناش فين نسكنوا، كي نديروا؟ راه لا رئيس لا مخزن لا جماعة لا قرويات لا قيادات، راه والو. كنتسناو شي مسؤولين يطالعوا بهذه الجهة عندنا، راه ما كاينش اصحابي اللي تيشوف هذا الانصار، انما هاد المسؤولين تيشوفها في روسهم. عندنا واحد الرئيس دوز 18 عام ولا 20 عام راه خلاه مسخه وزاد، من ربي يخرج كاع طلب 50 مليون ولا 60 مليون، هذا الرئيس تا هو تبعو بحالو راهم غادي نكا. راه مشى لي رسم ديال البهايم، 10 البهايم هما هنايا، الحويجه ديال الدراري. انا راه ما لقيت ثمن ديال رقمي، جاني لابسه 15 يوم هادي والله ما لقيت باش نبدل الدراري، راه جابوا لهم الناس الحوايج. والله يجعل البركة في سيدنا، وهذا الشيء اللي قسم الله راه هو هذا، راه حنا داك لكن حنا مسلمين راه غادي يجيو يطالعوا بهذا المنكر، ما معشين ما واكلين 3 ايام هادي. والله يجعل البركة في محمد السادس، راه حتى شي واحد ما تيدير شي حاجة، راه بلا ما تخروا لك الله، وراه البهايم ما شفتوهم، الدار شفتوا الحالة كي دايرة، الفراش راهم المعنات راه كلشي باقي تما لتحت، المراة راهم دالحين الدراري راه تحت الزيتونات دالحين ما واكلين 3 ايام هادي، وراه لا اله الا الله محمد رسول الله. راه كان شي منكر راه غادي يجيو يشوفوه، ولا كان شي سميتو راه غادي يجيو يشوفوه، راه هذا هو داك انتم داك الشيء اللي عطا الله هو. حتى حنا قميجه ما لقينا، راه هذا قميجه انتم تشوفوا الحالة، راه حنا الدوار عندنا حنا مردومين فيه، راه ما كاين كاع اللي كتسوقنا، لا طريق لا دوار، وها هو غضب الله نزلوا علينا الله، ما كاين كاع اللي يرحمنا، كاع شافونا واش ركبوا علينا، يلا تيجيو يركبوا علينا من الانتخاب حتى الانتخاب، ولا وقعت عندك شي كارثة ما كاينش اللي يرحمك، واخا يديك ماشي لا هاد البركة اللي نزلات، واخا ما عطاش يديه، وراه حنا مردومين في هاد الارض. والله يجعل البركة في محمد السادس والرجاله اللي وقفوا معنا تعاونوا معنا على هذه الحالة، راه وليدات تكرسوا عندنا 6 الوليدات والمراة وانا، والحالة راه شفتوا كيفاش مشاو البهايم، مشاو الدجاج، مشى الفراش، مشى الحوايج، كلشي مشى. الدار راه شتي نعم السي انت كي طرا لها هادشي. وشنو هي الخدمة ديالك؟ شنو هي الخدمة؟ انا منافري، نهار نخدم نهار ما تنخدم، لا خدمت سيمانه شهر ريح، راه انت تشوف هاد الحوايج هما ما مبدلينهم. والله يجعل البركة في محمد السادس، لا جاب الله شي وانتم تشوفوا كلشي، الله يقوي خيركم، وحنا راه مردومين في هاد البلاد. وهذه حقيقة ماشي حقيقة تسأل الله طالع إلى الله سبحانه عز وجل. اللهم إنا منكر هذا، اللهم إنا منكر.